بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إذا مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم المفضلة زيام سمير. إذا في هذه الحصة إن شاء الله سنرى درس خاص لسويت جيومتريك متتاليات الهندسية بالنسبة لأولى باك آداب وعلوم إنسانية. كنتمنى الاشتراك والتشجيع، كنتمنى تعم الفائدة إن شاء الله ويعجبكم هذا الدرس هذا بطريقة سلسة إن شاء الله. إذن بسم الله الرحمن الرحيم. إذن سنبدأ لسويت جيومتريك دائما كنبداو بواحد انتروداكسيون باش نفهمو بها ما معنى متتالية هندسية. إذا نلاحظ هاد الأعداد 16 8 4 2 فهي عبارة عن متتالية الأعداد. إذا كما رأينا في المتتالية الحسابية أن هذه الأعداد فهي تمثل حدود لهذه المتتالية. جيد. إذا باش نسميو هذه الحدود، إذا فلا بد أن نقول بأن في لأن نرمز للمتتالية الهندسية ب في لأن بين قوسين دائما، بحيث أن عدد صحيح طبيعي. إذا في لأن غيكون ماذا؟ هو تيرم جينيرال. مزيان. إذا هنا 16 ماذا سيكون؟ سيمثل في لصفر واللي هو بخوميي تيرم، و8 سيكون في 2 في واحد من أجل n يساوي 1، و4 سيكون في 2 من أجل n يساوي 2 من n يساوي 1، وهذه n يساوي 0، وفي 3 من أجل n يساوي 3. إذا غنتمشاو حتى كنلقاو واحد في n اللي هو لو تيرم جينيرال. مزيان. إذا غنرجع لهاد الشي من بعد. فقط نلاحظ باش نفهمو شنو هي المتتالية الهندسية. إذا من 16 حتى 8، ومن 8 حتى 4، من 4 حتى 2، أو العكس صحيح. إذا من 16 حتى 8، ولا من 16 حتى 8، ومن 8 حتى 4، ومن 4 حتى 2 في هذا الاتجاه. إذا تنديرو القسمة. إذا إلا تنرجعو تنديرو الضرب. إذا ولا ممكن نديرو العكس، نديرو الضرب. إذا فقط علاقة ضربية بين الحدود. إذا القسمة 16 غنقسموها على 2 غتعطينا 8. إذا نفس الشيء غنقسموها على 2 غتعطينا 4، وغنقسموها 4 على 2 غتعطينا 2. إذا نفس الشيء من 2 إلى 4 إلا رجعنا غنضربو في 2، من 4 في 2 8، من 8 إلى 16 غنضربو في 2. إذا اش كنلاحظو عاوتاني كنتقلو بواحد نفس العدد ومن حد لآخر. جيد. وكنلاحظو بأن هنا كنستعملو ماذا؟ لا ديفيزيون، وكنستعملو لا ملتيبليكاسيون. إذا يعني الضرب والقسمة. إذا دائما في السويت جيومتريك كنستعملو الضرب والقسمة. جيد. إذا هاد 2 اش غنسميوه هو الأساس، وكنرمزو ليه ب Q، الأساس.
لا غيزون ديال هاد المتتالية. مزيان، إذا المتتالية الهندسية نسويت جيومتريك كنرمزو ليها ب في لي ان بحيث ان عدد صحيح طبيعي، في لي ان كيكون لو تيرم جينيرال ديالها، و في صفر كيكون بخوميي تيرم، وماذا و كيو كيكون لا غيزون ديال هاد المتتالية. جيد. إذا دابا غنمشيو الأسئلة التي يطرحوا لنا نفس الأسئلة اللي شفنا في المتتالية الحسابية. إذا comment vérifier que في لأن n تنتمي إلى الأعداد الصحيحة الطبيعية. تنسويت جيومتريك بطبيعة الحال باش ديتيرمينو هذا لا غيزون ديالها. إذا دائما تنمشيو من واحد لا سويت في بي زائد واحد زائد تل في لي ان، بعد من بعد في لي ان زائد واحد. نعم. إذن حيث في بي هو بخوميي تيرم، و في لي ان هو تيرم جينيرال. مزيان. إذن غنمشيو دابا غناخدو فقط بين في لي ان و في لي ان زائد واحد. مزيان. إذا العلاقة بين في لي ان زائد واحد و في لي ان تنضربو في كيو أولا تنقسمو على كيو. مزيان. إذا العلاقة دونك كيلكو سوا ان ينتمي للأعداد الصحيحة الطبيعية، إذا في لي ان زائد واحد كتساوي ماذا؟ كيو اللي هو لا غيزون في لي ان، أولا تنديرو في لي ان زائد واحد على في لي ان كتعطينا ماذا؟ كيو. إذن هذه هي القاعدة اللي باش نبينو أن في لي ان متتالية ماذا؟ جيومتريك. تنسويت جيومتريك. مزيان. دونك هنا غادي نشرحو مثال الأحسن. دونك إكزامبل. إذن في لي ان باختصار حيت ان عدد صحيح طبيعي تنسويت جيومتريك عفوا سويت نيميريك. هنا تيقول لنا بأنها سويت نيميريك défini par avec Q كيساوي عفوا سويت نيميريك بحيث كيلكو سوا ان ينتمي للأعداد الصحيحة الطبيعية، في لي ان كتساوي ماذا؟ جوج أس ان. صيغة الحد العام كيساوي ماذا؟ في لي ان تساوي جوج أس ان. إذا هنا راه تنستعملو كما قلنا الأس. إذا قبل خصنا نركزو في واحد جوج ديال القواعد اللي شفناهم في القوى. أ أس ان زائد واحد راه كتساوي أ أس ان في أ أس واحد، يعني أ. و أي عدد أ أس صفر راه كيساوي دائما واحد. العدد كيساوي صفر يعني كيساوي الأس ديالو صفر، يعني أ أس صفر كيساوي واحد. مزيان. إذا السؤال الأول كالكولي في زيرو et في
دو. مثلا دايما تنديرو ان كلكو سوا ان ابارتيان ان. الصيغة ديال الحد العام ديال هاد المتتالية هو جوج أس ان. إذا في صفر كيساوي ماذا؟ يعني غنعوضو ان في صفر، يعني جوج أس صفر. وجوج أس صفر راه قلنا ماذا؟ هي عدد أس صفر راه كيساوي واحد. مزيان. و في لجوج، جوج أس جوج، جوج أس جوج هي ربعة. أي حد من الحدود غنشوفوه، يعني غنحسبوه. ثم السؤال الثاني، اسكو ولا فيريفيي كو في ل ان، بحيث ان تنتمي للأعداد الصحيحة الطبيعية، تنسويت جيومتريك، مع نبينو، يعني نحددو ماذا؟ نحددو لو تيرم جينيرال ديالها. مزيان. إذا تنكتبو ان كلكو سوا ان بارتيان ان، عندنا ماذا؟ في ل ان كيساوي جوج أس ان. مزيان. إذا غنمشيو نحسبو ماذا؟ في ل ان زائد واحد، في ل ان زائد واحد. وفي ل ان زائد واحد يعني كنعوضو ام بان زائد واحد. تنشتو راه غنستعملو القاعدة ديال القوى اللي شفنا دابا. إذا يعني كتساوي جوج أس ان في جوج أس واحد، يعني جوج. يعني من الأحسن نخليوها هكا ونمشيو نديرو القسمة. من الأحسن باش نديرو الاختزال، وغتشوفو بأن راه غنخرجو كي. و كي دائما كي راه منساوش بأن ستة نمبر، فحالو بحال إغ اللي شفنا في المتتالية الحسابية. إذا مزيان. إذا نعوضو في ل ان زائد واحد هي جوج أس ان في اثنان، على ماذا؟ على جوج أس ان. أنا راه بحال جوج أس ان ولا جوج أس ان في واحد، بحال. إذا غنختزلو على جوج أس ان حيت عندنا الضرب. إذا كتساوي ماذا؟ جوج على واحد راه هو جوج. دونك في ل ان، حيت ان هذا صحيح طبيعي، هاد لا سويت سيت اون سويت جيومتريك افيك ماذا؟ كي كتساوي جوج اي في لي صفر، الحد الاول ديالها اللي حسبنا كيساوي واحد، يعني كيساوي واحد. اذا هذا هو ماذا؟ هذا هو يعني الطريقة دائما اللي تنديرو باش نبينو انها متتالية هندسية. كيستيون الثانية اللي هي في ل ان ما فونكسيون دو ان في متتالية هندسية. دونك دايما كنمشيو من في ل بي، من واحد المتتالية في ل بي زائد في ل بي زائد واحد تل في ل ان. جيد. إذا هنا في ل بي راه هو بروميي تيرم، وهنا في ل ان هو تيرم جينيرال، جينيرال. إذا مزيان. إذا هنا باش نعرفو كيفاش غنديرو في ل ان بدلالة ان، دونك إذا غنتبعو هاد القاعدة هادي اللي كتقول لنا كلكو سوا ان ابارتيان عدد صحيحة الطبيعية. إذا في ل ان كيساوي في ل بي في كيو اللي هو الأساس لا غيزون أس ان ناقص بي، بحيث ان ناقص بي هو مجموع الحدود، ان و بي.
إذن هنا غنديرو جوج ديال لي زيكزومبل باش نفهمو مزيان. إذن ليكزومبل الأولاني، إكزومبل الأولاني عندنا في لي إن خصنا نعرفوها بأنها سويت جيومتريك، و كيو ديالها هو جوج، و في زيرو إيكال كاتر، عطانا في زيرو. اوكي، إذن في لي إن، إذن on a في لي إن est une suite géométrique, alors quel que soit n, je retiens n, v لي n غيساوي اش؟ في لي بي في كيو أس n ناقص بي. هذه هي القاعدة. إذن في لي n في لي بي عفوا غنعوضوه هنا، دونك افيك في لي بي غنعوضوه باش في لي صفر اللي كيساوي 4، يعني أن بي شحال غتساوي؟ ها هي صفر. مزيان، دونك في لي ان كيساوي اش؟ في صفر فوا كيو اللي هو 2 أس ان ناقص صفر، يعني أن في لي ان اش كيساوي؟ في لي صفر هو 4 في ان ناقص صفر هو ان، يعني جوج أس ان. صافي، كلكو سوا ان هذا صحيح طبيعي. إذن هذه هي الطريقة. ثم ليكزومبل الثاني، دائما في لي ان ستين سويت جيومتريك، كيو كيساوي مثلا 5، و دابا عطانا في لي 2 اللي كيساوي جوج. مزيان، إذن تنقولو أون في لي ان، عفوا هنا بين قوسين ستين سويت جيومتريك، alors quel que soit n appartient à n، عندنا في لي ان ها هي القاعدة كتساوي في لي بي في كيو أس ان ناقص بي، أس ان ناقص بي. إذن بحيث افيك في لي بي دابا باش غنعوضوه في لي جوج هو اللي عندنا كيساوي جوج، يعني أن بي كيساوي شحال؟ جوج. راه ماشي هذا، هذا غير هنا الصدفة فقط درنا فيه مثال. مزيان، دونك في لي ان كيساوي اش؟ في لي جوج فوا كيو اللي هو 5 أس ان ناقص اش؟ ناقص بي اللي هو جوج، يعني أن في لي ان كيساوي في جوج في 5 أس ان ناقص جوج. دونك ممكن نفرقو هذا، ممكن نخليوه من الأحسن. دونك كلكو سوا ان بارتيان ان فقط. إذن هذا فيما يخص في لي ان en fonction de n. إذن فيما يخص لا كيستيون 3 اللي هو لا somme، calculons la somme S de la suite géométrique. دائما إذن لا suite ou bien la somme كيكون هو في لي بي، في لي بي زايد واحد حتى في لي ان. إذن هاد لا somme راه كنحسبوه بهاد القاعدة. إذن كيساوي
في لي بي يعني لو تيرم ديال أول تيرم في هاد لاصوم في تندير واحد الكسر واحد ناقص كي أساس أس ان ناقص بي زائد واحد على واحد ناقص كي. إذن هذه هي القاعدة. بحيث هاد في لي بي دائما تيكون هو ماذا؟ هو بخوميي تيرم دو لا صوم ماشي بخوميي تيرم دو لا سويت. ممكن يكون نيت بخوميي تيرم، دايما بخوميي تيرم دو لا سويت راه هو في صفر. إذا إكزومبل غنشوفو عاوتاني تا هو إكزومبل الأولاني. إذا اس كيساوي في صفر زائد في لواحد تل في خمسة، بحيث أن كيو كتساوي جوج ولا سويت في ل ان سيت اون سويت لي هي جيوميتريك، و في صفر كيساوي تلاتة، و في خمسة كيساوي عشرة. إذن اس قاعدة في لي بي في واحد ناقص كيو أس ان ناقص بي زائد واحد على واحد ناقص كيو افيك تنجيو لهنا في لي بي غنعوضو به اش في لي صفر. إذا هادو اللي كيهمونا في لي صفر، يعني أن بي كيساوي شحال؟ صفر، ولكن في لي صفر راه كيساوي تلاتة. إذا في لي ان كيساوي اش؟ في خمسة. أنا فقط كيهمنا فقط ان، إذا ان كيساوي خمسة، ان كيساوي خمسة، بي كيساوي صفر. كنجيو دابا لاس في لي بي هو تلاتة في يعني في لي صفر واحد ناقص كيو اللي هو جوج أس ان اللي هو خمسة ناقص بي اللي هو صفر زائد واحد على واحد ناقص جوج. نعم. إذا نكملو كيساوي تلاتة في هنا واحد ناقص جوج راه هو ناقص واحد، هنا على واحد ناقص جوج، خمسة ناقص صفر خمسة زائد واحد هو ستة، يعني كيساوي هاد تلاتة على ناقص واحد هو ناقص تلاتة بين قوسين في واحد ناقص اثنان أس ستة. صافي تنحبس. ثم ليكزومبل الثاني اس كيساوي في لخمسة زائد في ستة زائد في عشرة. إذا ناخدو نفس سميتو، دونك كيو كيساوي جوج، وهنا في خمسة كيساوي تلاتة، وهنا في لي عشرة مثلا كيساوي ماشي عشرة، غناخدو خمسطاش باش غير باش نفهمو. إذا اس كيساوي في لي بي في واحد ناقص كيو، دايما خصنا نكتبو القاعدة ناقص بي زائد واحد على واحد ناقص كيو افيك في لي بي غنعوضو هنا باش في لي خمسة يعني اللي كيساوي تلاتة، يعني أن بي شحال كيساوي؟ خمسة، و في لي ان كيساوي في لي عشرة اللي كيساوي خمسطاش، يعني أن ان كيساوي عشرة. فقط مكيهمناش هاد القيمة ديال في لي ان، ولكن اللي كيهمنا هو ان. دونك اس كيساوي في لي بي هو تلاتة اللي هو في لي خمسة في واحد ناقص كيو هو اثنان أس عشرة اللي هو ان ناقص بي اللي هو خمسة زائد واحد على ماذا؟ واحد ناقص اثنان. إذن
كيساوي ماذا؟ 3 في هنا 1 - 2 - 1، وهنا 1 - 2 10 - 5 هو 5 زائد 1 6 6. غير باش تعرفونا بالطريقة، حصلنا لحسن الحظ حصلنا يعني حصلنا على نفس النتيجة، ولكن ماشي هذا يعني أننا دائما راه واخا بدلنا سميتو راه غنلقاو نفس النتيجة، لا. فقط غير هنا، غير باش نوضحو بأن هاد فيلي بي راه ماشي دائما هو فيلي صفر هو لو تيرم البروميي تيرم ديال لا سويت. ممكن يكون أي حد من الحدود حسب يعني لا صوم اللي بغينا. يعني داكشي علاش تنكتبو هنا بروميي تيرم دو لا صوم فقط. إذا كنشكركم على الانتباه وعلى المشاركة ديالكم. إذا تنتمنى أن اللي باقي مازال ما شارك معنا في هاد القناة يعني يحاول يشارك معنا ويبارطاجي ما أمكن باش تحمل فائدة إن شاء الله. إذا إلى اللقاء، إلى التمارين إن شاء الله في فيديو جديد إن شاء الله.